ما هي الأسباب والدوافع القانونية الداعية إلى طلب خلع زوجك؟ ممكن ترجمة لو سمحتي؟ ترجمة؟ يعني ايه اسباب الخلاف؟ بالبساطة دي؟ بيشخر. نعم. بيشخر. حضرتك عايزه تخلعي جوزك عشان بيشخر؟ بيشخر في البيت؟ طبعا. ده هيكون بيشخر وهو نايم. اكيد. ده تسيب، ده استهتار. الدنيا جرى لها ايه يا ناس؟ يعني ايه راجل محترم يشخر في بيته وهو نايم؟ ما انا كمان زهقت، ما كنتش اعرف ان الجواز ممل بالشكل ده. هو حضرتك متجوزه بقالك قد ايه؟ 3 شهور. 3 شهور؟ وايه اللي سكتك المدة الطويلة دي كلها؟ عندك حق، انا فعلا صبرت عليه كتير. طمني يا مدام، انا هترافع في القضية ديت وهكسبها، بس هترافع عن جوزك. قال بيشخر ايه؟ ما كل الناس بتشخر.